السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير على خير يا ربي. اليوم فيديو جديد ووصفه جديده دايره العيد ان شاء الله. جبت لكم بعجينه وحده تقدروا تحضروا جوج اشكال ديال الحلوى اللي كيجيو لذاذ بزاف بزاف. انا متاكده الا جربتوا هاد العجينه غادي تعجبكم، لانها سهله بزاف واقتصاديه وكتجي لذيذه وهشيشه بزاف بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. غنبداو بسم الله. بالنسبه للمقادير غنحتاجو 4 البيضات، زلافه ديال السكر سنيده، غنحتاجو زلافه ديال الزيت الروميه، وغنحتاجو 250 غرام ديال الزبده، انا استعملت هنا اللذه، وغنحتاجو جوج خمارات او بيكن باودر، وغنحتاجو ساشي د الفاني، وعندي هنا كيلونس ديال الدقيق. غنبداو بسم الله. اول حاجه غنديروها غنزو الزبده اللي كتكون بحراره المطبخ، غنديرها في القصعه بسم الله، وغنضيف عليها داك السكر باش تسهل عليا في الخدمه. وغنبدا دابا بسم الله غنبدا نعسها بيدي، نرجعها على شكل بوماد. هاد الحلوه هادي كتجي زوينه وكتجي هشيشه وسهله. كيف ما غتشوفوا بعجينه وحده غنخرج منها جوج شكيلات اللي كيجيو زويونين بزاف وكيعجبوا الكبير والصغير، مكاينش اللي ما كيعجبوش العجبون. غنبقى بنفس الطريقه ودابا غنضيف ديك الزلافه ديال الزيت بسم الله، غنبقى بنفس الطريقه حتى تنسجم ليا الزيت مع الزبده والسكر. ودابا من بعد ما نساجموا ليا المكونات غنضيف دوك 4 البيضات حتى هما، غنخلطهم معاهم كينسجموا ليا. غنضيف ديك الساشي د الفاني اللي عندي، دابا فاش رجع ليا الخليط بحال البوماد كيف ما كتشوفوا ها هو، غنبدا نضيف الدقيق بسم الله. الدقيق غتبداو تضيفوا شويه بشويه حتى تجمع لكم العجينه. غتبداو تجمعوها ماشي تعجنوها البنات، الحلوه ما كتبغيش العجين كتبغيش تدليك، هي غير تبقاي تجمعيها. هذاك الدقيق خاصو ينسجم مع دوك المكونات.
راني مازال درت الدقيق، حيت الدقيق اللي درت داك كيلو ونص ما كفانيش. نتوما غتبقاو تزيدوا الدقيق حتى تحصلوا على القوام اللي بغيتو. راني غنوريكم العجينه كيفاش غتولي. دابا غنضيف دوك الخمارات اللي عندي، الاولى وغنضيف الثانيه. غنبدا نجمع كيف ما قلت لكم، راها ما كتبغيش تليك وما كتبغيش تعجن، كتبغي غير تجمع، غير داك الدقيق ينسجم هو وداك الخليط باش كتجيكم العجينه هشيشه ورطبه. وراها كتخرج كميه كثيره وكتجي زوينه ولذيذه. صافي دابا راني حصلت على القوام اللي بغيت ديال العجينه. ها كي كتجي رطيبه، ما كتكون لا قاصحه لا خفيفه، كتجي ما بين وبين. وباش كتعرفوا العجينه راها واجده 100%، فاش كتكوروها هكا كتجيكم مقاده، ما كتكون لا مشقه لا والو. فاش كتكون العجينه، فاش كتجيكم العجينه بحال هكا كتكوروها كتبقى لكم مشقه، كتعرفوها بلي راها مازال ما واجده. صافي من بعد ما جمعتها هكا كتولي، شفتوا كي كيولي الشكل ديالها. دابا غنمشي نوجد اللاطه ويلا معايا. درت لا بابي كويسون، الا ما عندكمش بابي كويسون تقدروا دهنوها بشويه ديال الزيت وترشوها بشويه ديال الدقيق باش كتجيكم محمره من التحت. صافي يكفي، راه ما تلصقش لكم. دابا غنشكلها على كويرات. انا راني كندير كويرات صغارين لانها مازال كتنفخ الى دخلات الفران على هذا القدر هذا. وإلا بغيتو نتوما ديروهم كبار تقدروا ديروهم كبار، انا كيعجبوني نديرهم صغار لانهم مازال كيتنفخوا في الفران، كيجيو زوينين فاش كيكونوا صغار. صافي غنبقى نقادهم، نحاول نجيبهم نفس القدر حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله وندخلهم الفران اللي غيكون سخنته ديجا. راني يلاه حليت عليه باش يسخن لي بما نعمر لاطه وندخلها الفران، وتكون العافيه غير من التحت حتى تحمر ليا عاد باش نشعلها من الفوق. صافي كيف ما كتشوفوا غنبقى بنفس الطريقه ونحاول انني نجيبهم قد ما تجيش وحده كبيره وحده صغيره باش يجيوكم قد كيجيو زوينين. والعجينه راها كتجي رطيبه وهشيشه، كتحكموا فيها كيف ما بغيتو، ما كتجي لا قاصحه لا والو، ساهله في الخدمه ديالهم. وبالخصوص للمبتدئات هاد العجينه ساهله وناجحه 100%. دابا من بعد ما غنكمل اللاطه كامله غندخلها للفران. حاجه مهمه وديما كنقولها، العافيه تكون متوسطه، ما تكونش العافيه مجهده، خاصها تكون عافيه متوسطه باش تطيب لكم الحلوه ديالكم على المهل وكتجي مذهبه وزوينه. وبالنسبه للمبتدئات ملاحظه، الا جاب الله خايفين لا ما يجيهمش قد كيف كيديروا في المخبزات هذا، كيهزوا الميزان وكيديروا نفس العبار، تفرقوهم كاملين كويرات بحال هكا وتعبروهم باش يجيكم نفس القياس
وديك الساعات تبداو تكوروهم وتحطوهم. الا جاب لا خفتو يجي لكم وحدين كبار وحدين صغار. هذه هي طريقه واخا كتجي صعيبه شويه، تبقاي تعبري مي كتجي سهله للمبتدئات باش تجيهم الحلوه قد. بالنسبه للتزيين غنحتاج الكوك. بالنسبه للكوك ضروري تختاروا هذاك اللي كيكون رقيق، والكوك اللي كيكون مزيان، ماشي اللي كيكون ناشف، هذا كيكون مزيد شويه. وبالنسبه للكونفيتور انا درت هنا كونفيتور اللي كتكون جاريه اللي كنستعملوها في الحلويات، ودرت معاها 3 المعالق كبار ديال الماء زهر. دابا غنبدا نحط الحلوه ديالي في الكونفيتور ومن بعد نديرها في الكوك. صافي غنحاول ندورها باش تدخل فيها ديك الكونفيتور مزيان. هي هما زهر وراني سخنتهم شويه فوق العافيه. من بعد غنهزهم. احسن نستخدموا الفرشة باش كتقطر ديك الكونفيتور اللي كتبقى، ونبدا نرميهم في الكوك. غندورهم في الكوك. ها هي كي كتجي. وانتوما الا بغيتو تلصقوا جوجات يمكن لكم تلصقوهم، انا كتعجبني تبقى غير هكا بوحده. غنبقى بنفس الطريقه تنكمل نصف الكميه اللي عندي، ونصف الكميه غندير فيها شكل اخر. خليكم معايا باش تشوفوا الشكل الاخر. وهذا هو الشكل الثاني اللي قلت لكم. عندي هنا شكلاط كحل، وعندي هنا باستا بيمو باستا. انا استعملت هنا سيلفيا، نتوما تقدروا تستعملوا اي بيمو، تقدروا تستعملوا طونيك، اي نوع ديال بيمو تبغيو. باستا صافي غنبدا كيف ما درت في الشكل الاول. غندير داك بيمو في الشكلاط اللي راني دوبته في حمام مريم، وغنبدا نرميه في البسكويت. صافي من بعد ما درت الحلوه في الشكلاط، عفوا راني نسيت قلت لكم بيمو. صافي كنبقى نحيد الحلوه من الشكلاط، نبدا نرميها في البسكويت اللي راني حكيته في الحكاكه. غنبدا نفندها في هذا البسكويت. وهكا كيجي الشكل ديالها، كيجي زويون بزاف وراه كتجي لذيذه. صافي غنبقى بنفس الطريقه تنكمل كاع الكميه اللي عندي. كيما شفتوا راني حطيتها انا على جوج، درت فيها جوج شكيلات. وخليكم معايا. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع